مساء الخير شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ اليوم جبت لكم طريقة تنزيل لعبة Apex Legends مجانا على ال Play 4. شباب، اللعبة طبعا عبارة عن لعبة اونلاين تقريبا مشابه لعبة Fortnite وباقي الالعاب. هاي اللعبة مثل ما تشوفون free، تحطوها تنزلون. مبروك عليكم شباب، لا تنسون تسوون like واشتراك وتنشروا الرابط. انصحكم تجربون هاي اللعبة لان اللعبة كلش قوية، ان شاء الله راح تشتغل.